اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. حبابتي الزوينات، مبروك علينا الفوز ولا التأهل لربع النهاية. المنتخب ما ديرش عليا الفرحة. المنتخب الوطني المغربي، يا ربي فرحونا والله العظيم واحد الفرحة كبيرة. حمدناك يا ربي وشكرناك، ونتمنوا لهم المزيد من النجاح ان شاء الله يا ربي والفوز، ويربحوا ان شاء الله، وعلاش لا نديو الكأس يا ربي يا ربي. المهم حبيباتي ديالي، بديت معكم هاد النهار لهاد اليومية من الغديوه ديالي حبيباتي. كما كتشوفوا تما راه مريقه وخبيز وشوية ديال المناضه، تما كاين ياسمين كتلعب ليا بالخبز. هنا البنات راه خرجت تقديت، حيتاش على حساب المناسبة ديال عيد ميلاد ديال سمينتي قريب، وخرجنا هكا ناخذ ليها شي حويجات البنات كما كتشوفوا معايا. هنايا البنات راه خديت لها هذيك المجموعة ديال دلع. المهم خديت لها البنات شي بيجامات، واحد السير، ها هما البنات غنشاركهم معاكم حبيباتي الزوينات، لاني ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. واحد الحلقات ديال الذهب خداهم ليها باباها، الله يخليه ليها والله يطول لنا في عمره يا ربي. ايوا صافي حبيباتي ديالي، كما كتشوفوا معايا حتى خالتها خدات ليها، ولكن بغيت نخلي داكشي حتى النهار الاحتفال بعيد ميلاد، نخلي داكشي نصور معكم ان شاء الله يا ربي الاجواء كيفاش غادي دوز في عيد ميلاد سمينه. بالمناسبة انا راه عيد ميلاد ياسمين انا عيد ميلاد ديالي اليوم اللي هو 6 في شهر 12، وهي 7 في شهر 12. كنت كيقولوا لي زقلتيها في ساعتين. المهم البنات كان جاني الحريق، الوجع بزاف نهار عيد ميلادي، كان سبحان الله العظيم جاني وجع بياسمين، يعني النهار اللي غنولدها فيه ولدت نهار عيد ميلادي. ولكن فاش مشيت على السبيطار تعطلت البنات وما ولدتها حتى ديك الوحدة. داكشي علاش كيقولوا لي زعما راه زقلتيها بنهار، يعني كنت غنكون انا وياسمين يعني في نهار واحد، زقلتها غير بساعة، بيني وبين بنتي غير ساعة صافي يعني. هي نهار 7 تقيدت لها في الحالة المدنية وفي الورقة ديال الولادة نهار 7، وانا نهار 6. علاش؟ حقاش صافي 12 الليل، فاتت 12 الليل. المهم ملي كتدخل 12 الليل راكو عارفين. ايوا ماشي مشكل حبيباتي، خديت لها هاد السيرفيط هادي البنات راه واعرة البنات، هانتوما كتشوفوا معايا. المهم هذا ال cadeau ديالي ديالها ديال سمينه، هادشي علاش شاركته معاكم، حيت ال cadeau ديالي انا وصافي. مو اصلا يعني ماشي مشكل، انا كنشارك معاكم اي حاجة حبيبات ديالي، ماشي ضروري نخلي حتى نهار عيد ميلاد، حيت انا ما عارضاش على الناس بزاف، غير خالتي وجده هكا ووالديا وصافي وعائلتنا هكا، العائلة الصغيرة ديالنا وصافي حبيباتي. هادشي اللي كاين الصراحة، راكو عارفين العيد ميلاد راه يعني اش غنقول لكم، يعني عيد ميلاد بسيط وصافي. هادشي اللي كاين حبيباتي. خديت لها كما كتشوفوا معايا ديك المجموعة ودوك جوج بيجامات زوينين البنات، رطيطبين ومقطنين. هذيك السيرفيطه كما كتشوفوا معايا في ال rose هكا جاتها زوينة تبارك الله ما شاء الله يا ربي. هذه حبيباتي واحد ال body غادي نلبسو ليها مع la robe، حيت la robe فايت لينا كنا خديناها ليها قبل. هانتوما كتشوفوا الروينه، راه يلاه جينا هنا ملي تقدينا باقي كلشي حدانا. La robe. ودابا كاين البرد البنات، قلت علاش ما ناخذش ليها شي body، ما يمكنش ليا نلبسها لها بوحديتها، راكو عارفين الدراري الصغار. فخديت لها الابيض، اختاريت ناخذ لها الابيض واخا هي في الاحمر، يعني كان ممكن ناخذه في الاحمر، ولكن ما لقيتش عند داك السيدة البنات، ودرت كانت الشتا البنات ودرت مزيان ولكن والو ما لقيتش، فصافي اضطريت ناخذ لها الابيض. راكو عارفين الابيض والكحل راه كيجيو مع كلشي. هادو الحلقات اللي خدا ليها باباها، كما قلت لكم حبيباتي ديالي ديال الذهب. خديت ليها، درت ليها تقلت ليها وديناتها ودايره لها غير وحدين عاديين، وهادو قلت حسن يعني حتى نهار العيد ميلاد ديالها نديرهم ليها. هانتوما كما كتشوفوا معايا البنات راه زوينين و cute الصراحة، زوينين الحبيبات ديالي. نتمنى ينالوا اعجابكم وقولوا ارائكم حتى نتوما واش عجبوكم. سمينتي اختي، ايوا بصحتها وراحتها. هادو هما الوليدات البنات، وانا خديت لها دوك جوج ثلاثة يعني سيرفيطه وجوج بيجامات وهذيك المجموعة البنات. وهنايا خديت ليها هاد البينطوفه البنات، شوفوا معايا cute زوينة عجباتني الصراحة. وراه حتى خالتها خدات ليها واحد les bottes حتى نشاركو معكم ان شاء الله يا ربي نهار العيد ميلاد ديالها. ايوا هانتوما كتشوفوا معايا الحبيبات ديالي، البينطوفه شحال زوينة، عجبوني البنات حمقوني. هادو كيديروا 60 درهم، خديتها لها ب 60 درهم 1200. عجبوني البنات حمقوني وحق الله، زعما شي حاجة اللي سخونة من الداخل. وهكا cute، يعني تقدر تخرج، تقدر تلبسهم حتى برا، زعما تقدر تخرج بيهم هكا. وصافي هاد التقيشيرات حتى هما خديتهم ليها البنات هكا في اللوينات هكا. هادو البنات واحد هذا البنات داك ال pack ديال العيد ميلاد، صراحة ما لقيت حتى شي حاجة ما عجبتنيش. داك السيد اللي مشيت عنده لقيت عنده هذا ديال الدعسوقه عجبني خديته ليها. المهم راه كيكون pack مجموع البنات، فيه الشمع، فيه النفاخ، فيه دوك الكويسات، فيه دوك الطبيصلات، فيه هكا داك الشميعات. هي دابا ان شاء الله يا ربي غادي دير عام، سميتي غدير عام دابا. ايوا باركوا ليا سميتي شرفات. هنايا خديت هذوك الشميعات، واحد الشميعه راه خسراتها ليا ياسمين كانت كتلعب بها، يعني بقات غير وحده. هادوك اللي كيشعلوا هكا راكم عارفينهم، اللي كيشعلوا فوق من الكيك ولا فوق من la tarte هكا. وهنايا حبيباتي ديالي راه سميتو كما قلت لكم هاد المجموعة ديال اختاريت انا هذه ديال الدعسوقه راه كيكون فيها كلشي. هذا راه pack راكو عارفينه، كيتقام عليك هكا رخص من انك تاخدي كل حاجة بوحديتها. هادو دوك النفيفيخات الصغيورين اللي ايوا صافي حبيباتي ديالي كما قلت لكم هاد ال pack راه كيكون فيه كلشي وزوين وكيتقام رخيص. صافي حبيباتي ديالي، بالنسبة لنهار عيد ميلاد ديالنا ان شاء الله يا ربي غنشاركو معاكم. غادي ندير لها هكا. صراحة انا الحلوة غادي غير نشريها الصراحة ديال الله. هادو هنا الشميعات وشي نفيفيخات بقاو. كما قلت لكم الحبيبات ديالي الحلوة غادي غير نشريها وصافي. اصلا راه درت مع السيد وكلشي. بالنسبة للكيك وداكشي راه غادي نصايبو في الدار ونشاركو معكم ان شاء الله. المهم هذه هي la robe اللي غادي تلبس ياسمين، وهذيك الكسوة اللي حداها غنلبسها انا ان شاء الله يا ربي. صافي حبيباتي ديالي كما كتشوفوا معايا راه غادي نشارك معكم ان شاء الله يا ربي كلشي. ايوا صافي هنا البنات راني دزت جمعت داكشي ونط درت شوية ديال البطبوطه البنات. غتقولوا لي ناري الصباغه وهادي، يلا درتها البنات حتى عجنت وساليت مع كنت جبتها معايا وانا نجربها هكا بضفاري. المهم حبيباتي ديالي راه ما كنعجنش بها والله العظيم، واصلا انا ما عنديش مع الصباغه، غير هكا خديتها قلت غنديرها نهار عيد ميلاد ياسمين وقلت غنجربها كيفاش غتجيني. صافي وهكا مني خمر ليا الخبز صافي جيت كنطيب فيه. هادشي اللي كان حبيبات ديالي، درت شوية البطبوط وكويس ديال اتاي وصافي حبيبات ديالي. هذا هو النهار ديالي شاركته معكم. سمحوا لي هنا الكاميرا تضبط شوية مع داك الدخان، انا عندي الكوزينة شوية صغيرة، الا درت المقله كتبقى لي داك الدخان. المهم راكم نتوما فاهميني. المهم حبيباتي ديالي كنبغيكم بزاف، ما تنساونيش واحد ال commentaire، واحد j'aime، واحد ال like اختي الا عجبكم الفيديو لو وصلتوا حتى لهنايا. وكنبغيكم بزاف بزاف، عطوني ارائكم واقتراحاتكم وشجعوني، علاش لا. الا شي حاجة ما عجبتكمش نصحوني، وكنتسنى ال commentaires ديالكم اللي كيعجبوني بزاف وكيفرحوني. ولهلا يخطيكم عليا يا اغلى الناس، وتهلاو في راسكم وكنبغيكم بزاف بزاف.